السلام عليكم. اليوم غادي نكملوا البارتي 2 ديال التصحيح ديال الميكانيك. كنا صحنا البارتي 1 اللي عقبها في هذيك صندوق الوصف. المهم بوغ يعني المهم هنا البارتي 2 شنو هو لوبجيكتيف ديالها؟ يسود دو لا شوت افيك فروتمون. يعني هنا في هذا لوكا يولي عندنا لي فروتمون. يعني كان عندنا في البارتي 1 انه اعتبرنا لي فروتمون ما كاينينش. يعني في هذا البارتي شنو هنا غنعتبر ان ليكوتور واقفه وعطلق سميتها الصندوق ياك، عطلقو عيطيح هكا يعني فيرتيكال، عيطيح فيرتيكال وما غاديش وغادي تكون غيكونوا لي فروتمون افيك لير. يعني نعتبر ليليكوبتر واقفه. لو كان الاولى ليليكوبتر تتحرك وتلقات هذاك الصندوق. يعني هي فاش سميت الصندوق طلق على شكل قذيفه. هنا هاد البارتي 2 غندرسو بانه ليليكوبتر غتكون واقفه وغتطلق ليا سميت الصندوق هكا. يعني عيد لي واحد الباراشوت باش انهم هذوك المواد اللي كاين فيه ما غاديش يطيح او ما غاديش يتهرس او شي حاجه هكا. المهم نقراو لونسي اللي كاين عندنا. pour ne pas détruire les matières alimentaires quand il arrive au sol, la caisse est attachée à un parachute. هادشي اللي قلنا باش داكشي اللي فيه ما يخسر غنشدو هذاك الصندوق اللي كاين عندنا وغنديرو مع واحد الباراشوت، على سقو مع واحد الباراشوت وغادي نطلقو. مهم un parachute afin de ralentir sa chute. يعني لا فيتيس تاعو تنقص، لا فيتيس تاع لا شوت. يعني الا قد ما كانت لا فيتيس كبيره قد ما تكون عندنا واحد لينيرجي سينيتيك كبيره. وهاد الانرجي سينيتيك اللي بقيت يتلاقى مع الارض، مع الانرجي سينيتيك اللي بقيت العضور مع الارض عاد زاد. المهم حنا خاصنا نشوفوا كيفاش نغالونتيو لا فيتيس. الوغ ليليكوبتر غيست ايموبيل. مهمه هاد القضيه بان ليليكوبتر غتبقى لينا هنا ثابته. يعني بحال الصندوق غنحرو بدون سرعه بدئيه. مهمه هاد القضيه ليليكوبتر غيست ايموبيل. غتعطيني ان في على سونتي تساوي 0 تساوي 0. ولكن شي مرات كاين شي معطيات اللي مهمين بزاف ونخرجهم غير من التكست، يعني غير من هذيك لي نونسي. reste immobile à la même hauteur h. يعني تتواجد يعني حتى هنا الموضع اللي غادي نحلو منه هي العلو h على سطح الارض. كوم يعني ابارافون، يعني كما كان قبل نقولها. و la caisse tombe avec son parachute verticalement. يعني يطيح رأسي هكا، verticalement sans vitesse initiale. المهم هذه ما يحتاجوش كاع يقول لنا لانه راس هذيك ممكن نستنتجوها غير من هنا. les forces de frottement avec l'air. يعني هنا داخلين عندنا force de frottement. Les forces de frottement avec l'air sont données par la relation F égale ناقص 100 suivant V. الله يرضي عليكم بغينا نفهموا شنو هاد المعني تاع الكتابه. F تتساوي ناقص 100 فوا V. يعني انه ملي تنهضر على متجهه تنهضر غالبا على واحد ثلاثه المميزات: الاتجاه والمنحى والشده. هاد F المنحى الاتجاه ديالها هو الاتجاه ديال في، المنحى ديالها عكس المنحى ديال في. علاش؟ لانه عندي واحد ناقص. والشده ديالها اف، الموديل ديال اف هو 100 فوا الموديل ديال في. صافي. يعني من هذه الكلمه نقدر نحدد ثلاثه المميزات اللي هو الاتجاه. يعني انه الجسم، سيبوز ان الجسم هنايا، ان الجسم جاي هنا بواحد الفيتيس في، يعني اف عكس في.
عكس في، الاتجاه تاعها مع الاتجاه ديال في، ولكن المنحى عكس ما المنحى ديال في، والشده ديالها من بغيت نحسب الشده ديال اف راه هي 100 فوا الشده ديال في. هاد يعني هاد الناقص اللي كاين هنا، هاد الناقص اللي كاين هنا تتفيد ليا بانه راه اف اللي قوه الاحتكاك عكس المنحى ديال في. الوغ avec V, avec V, le vecteur vitesse de la caisse à l'instant T. يعني خصني نعرف أن V حتى هي variable avec le temps. donc من V variable avec le temps راه حتى F حتى في لي فروتمون راه تكون هذيك variable. مزيان. on néglige لا بويس d'Archimède، يعني الفورس d'Archimède غادي نيجيجا القوة المطبقة من قوة أرشميد غادي نيجيجيوها. on donne la masse du système اللي فيه السيستيم شنو عندنا فيه، عندنا الكاس الباراشوت هو 150 كيلوغرام، يعني السيستيم ايتودي دابا اللي عندنا هو لا كاس اي لو باراشوت. السؤال الاول شنو هو؟ قال لك trouver l'équation différentielle dans le repère OIG quand et qui vérifie la vitesse VG تاع السونتر دينيرسي تاع السيستم. يعني هنا شنو لوبجيكتيف عندنا؟ هو بغينا نحدو ليكواسيون ديفيرونسيال. الوغ نجو نرسمو عندنا الشكل، عندنا ليليكوبتر ها هي نسيبوزي ها هي سميتو الجسم اللي جاي ساقط افيك الباراشوت جاي ساقط. الوغ سيستيم ايتودي هو شنو غنسميه الكاس بلس الباراشوت ياك. لا فورس شنو عندنا بي البوا وعندنا اف خطمو مزيان. دوزيام لوا دو نيوتن لوا دو نيوتن اش تقول لي؟ تقول لي انه لا سوم دي فورس اكستيريور ايكال ام ا جي. يعني شنو هاد لي فورس؟ عندي بي زائد اف لي فروتمون تساوينا ام ا جي. المهم غنجي ناخذ واحد المعلم وغادي نسقط عليه. غناخذ هاد المعلم نيت اللي كاين عندي هنا او هنا شنو عندنا او ايكغيك مزيان. شوف معايا بي هنا و اف هنا، يعني بي غادي مع المنحى ديال ايكغيك غادي ليها بي هي ام فوا جي، و اف غادي عكس المنحى يعني لا ناقص اف تساوينا ام وهاد ا جي غنكتبها هي دي في سور دي تي. شوف معايا غنجي هنا غنقسم كلشي على ام غتولي هي دي في على غتولي دي في على دي تي غتساوي هي ام. هنا ام على ام غتمشي غتبقى لي هي جي ناقص اف على ام، يعني اف على ام. وهاد اف على ام ممكن نكتبها هي 100 في، يعني اش تولي هي نجي نعوض دي في على دي تي تساوي هي جي راه لقيناها هي 10 ناقص اف هي 100 في سور ام كانت عندنا هي 150. يعني هذه غتختزل مع هذه الصفر غتختزل مع الصفر. هنا غنقسم على 5 تبقى لي جوج على 3، يعني انه ليكواسيون ديفيرونسيال غتولي هي دي في على دي تي غتساوي هي 10 ناقص جوج على 3 في. هذه هي
l'équation différentielle. السؤال اللي يتبع قال لك le courbe de figure 2 هذا représente la variation de G de la vitesse G en fonction de temps. Préciser V limite. نحدد V limite. حنا تعرفوا ان V limite هي القيمة القصوية اللي يوصل لها الجسم، يعني ماتيماتيكمون. اشنو هي V limite؟ هي النهاية تاع هاد الدالة زائد ما لا نهاية، ولا كانت هاد النهاية تاع الدالة زائد ما لا تتقبل عدد، يعني راه هو المقارب بجوار زائد ما لا نهاية، يعني هو هذا المقارب. يعني في ليميت ابوبخي هي 15. في ليميت ابوبخي هي 15 متر باغ سكوند. في ليميت تساوي هي 15 متر. والموجة هاد القضية مش تشمل الكوب. مزيان. اولا عندي واحد الميثود اخرى. الدوزيام ميثود شنو هي؟ هو انه غنمشي لهاد ليكواسيون ديفيرونسيال. اشنو غادي ندير؟ غادي ندير في ليميت دي في ليميت على دي تي تتساوي صفر، ياك؟ المهم هادي الدوزيام ميثود، يعني انه 10 ناقص جوج على 3 في ليميت عتساوي لي صفر، ياك؟ يعني انه في ليميت عتساوي شنو؟ عتساوي هي 10. هادي نحولها للطرف الاخر، غتعطي واحد ناقص مع هادي 10 في 3 على جوج، يعني 30 على جوج هي 15 متر باغ سكوند. يعني هنا اشنو مشيت لقيت في ليميت، ولكن ا كونديسيون ان دي في ليميت على دي تي تساوي زيرو. علاش؟ لانها ثابته. هذه الا بغيت نجبدها من الكورب، كاين سواء نجبدها من الكورب المقارب، يعني لا سامبتوت، او لا نجبدها من بالحساب. السؤال اللي يتبع شنو هو؟ السؤال اللي يتبع في ليميت اي لو طون كاركتيرستيك طو. بغينا طو. شنو تتمثل ليا طو؟ طو هو التقاطع ديال المماس مع المقارب. هنا الا لاحظتوا صعيب باش انه رسم المماس. نمشي ندير واحد الميثود كنا تنديروها في ليليكتريسيتي. شو معايا هنا؟ غنتخيل بحال هادي شارج على المكتف. لاحظوا واحد القضيه، انه راه هاد ليكواسيون اللي عندنا هنا تتفكركمش بانه بحال تاع المكتف، لا شارج. يعني حتى هادي الا بغيت الحل تاع هاد المعادله غتكون في دو تي. هادشي غير اونتر بارونتيز. في دو تي غتكون هي في ماكسيمال اللي هي في ليميت فاكتور دو 1 موا ليكسبونسيال ناقص تي على طو. يعني الحل تاع هاد المعادله راه يكون هو هذا. المهم هادشي لانه بحال داكشي تاع ليكتريسيتي. اذا شو معايا؟ عندي الميثود الاولى شنو ندير؟ نمشي نحسب تاع التقاطع تاع المماس. يعطيني تقريبا في 1.5، يعني الطو غتكون هي 1.5. اولا نمشي ندير ديك القضيه اللي مولفت ندير في ليكتريسيتي. انا ندير في تاع الطو تتساوي ليا هي 0.63 فوا في ماكس اللي هي في ليميت اللي نحسبها تعطيني تقريبا 0.36 في سميتو في 15 63 في 15 اللي هي تقريبا 9.45 تقريبا 9.5 متر باغ سكوند، ياك؟ ومن بعد شنو غندير؟ غنمشي ها 8 ها 10 تقريبا 10 11 تقريبا هنا، يعني التقاطع تاعها غيكون هنا، يعني حتى هي تعطيني 1.5. يعني ان طو غتساوي 1.5 غتساوي هي 1.5 سكوند. زيد معايا السؤال اللي غيتبع شنو هو donner une valeur approximative du degré de régime transitoire.
يعني شحال تاع الوقت انه باش ندوز للريجيم بيرمانون ولا تنعرفوها. لا ديوغي، لا ديوغي غنسميها دي، دي تاع الريجيم ترونزيتوار تساوي هي 5 فوا طو، راه تنعرفوها، تساوي هي 5 في 1.5 تساوي شحال؟ تساوي هي 5 في 1.5 تعطينا 7.5 سكوند. اذا هذه هي لا ديوغي تاع الريجيم ترونزيتوار. مزيان. السؤال اللي يتبع، السؤال اللي يتبع شنو هو؟ en se basant sur la méthode d'Euler هذه et le tableau suivant préciser la valeur préciser la valeur de vitesse V4 et A4. حنا تنعرفوا الا بغينا نلقاو لا ميثود هذاك دولار ان فنسمع لا ميثود هذاك دولار خصني نحط قدامي هاد جوج علاقات في اي زائد واحد تساوي هي في اي زائد ا اي فوا دلتا تي. يعني الا بغيت في اي خاصني نكون عارف القيمه السرعه اللي قبلها والتسارع اللي قبله، نكون عارف خطوه الحساب. خطوه الحساب هي البا اللي تندوز بها من انستون. عرفتي تبان لي هنا هي 0.1. يعني انه انا شنو بغيت في 4. شنو هي في 4؟ في 4 هي في 3 زائد 0.1 في A3. A3 شحال؟ A3 ياك؟ مزيان. نجي ندير تطبيق اعدادي. يعني هي في 3 نشوف في 3 هي هذه، هي 2.8 زائد 0.1 في اشنو خاصني A3 اللي هي شحال؟ هي 8.12. نحسبوها يعني غتكون في 4 ابوبخي غادي تعطينا هي الا دخلنا شي الاله حاسبات تعطينا هي 3.61 متر سكوند موان. دابا بقات لينا A4. الا بغيت A4 شو معايا؟ عرفت شحال هاد غير ليكواسيون ديفيرونسيال. هاد ليكواسيون ديفيرونسيال شنو هي دي في على دي تي؟ راه هي ا. يعني ا تساوي هي 10 ناقص 2 هي 3 فوا في. يعني انا شنو بغيت باش بغيت ا 4 شنو هي 10 ناقص 2 على 3 في 4. يعني هنا خاص تكون هاد في 4 تكون غنجيبها صحيحه. الا ما جبتها صحيحه راه غادي نجيبها خطا. اذا A4 شنو هي 10 ناقص 2 على 3 في في 4. في 4 شحال عندنا؟ في 4 لقينا هي 3.61. يعني هادشي ندخلو الآلة الحاسبة غادي يعطيني هي 7.59 اشنو؟ متر سكوند موان 2. متر سكوند موان 2 لأن A4 بالمتر سكوند موان 2. صافي هادشي اللي عطا الله. بغينا في 4 و A4 نقطة. يعني تمرين ساهل ما فيه والو بالضحك. المهم دابا كملنا الامتحان الوطني تاع سميتها ديك تاع 2008. نتمنى يكون هادشي واضح. اللي ما فهم شي حاجه يخلي لي في الكومونتير تحت. وشكرا على الانتباه. المهم عنده الوطني لغتخباش ان شاء الله، غتخباش 2008.